كاين ربعه لعابه جزائريين وحرين لعبوا للمغرب، احنا ما زعفناش. رقم 5 اللي يلعب في مارسي، striker زوج. كاين خمسة لعابه جزائريين، الام كاين الخمسة هذاك ونسيتو يا ربي. نايف اقرد، نايف اقرد، نايف اقرد. هذاك جزائري ابا عن جد، هذاك ابن الشهداء، هذاك جزائري، انا عارفه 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 جزائري. والله يضحك، والله يضحك. شوف. ما عرفش هاد الصوالح، والله ما عرفش هاد الصوالح، ما عرفش هاد الصوالح. وزيد احكي لك ياك، بن ناصر، بن ناصر جزائري. واه واه. مغربي. شوف، باش تعرف الكره ما فيهاش واش تكون منين نتايا، كي يدخلوا الشياطين ابن الصهيوني يخلطوها لك. بونو، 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 ياك الحارس تاعكم، ياك والله غير 100% جزائري، وروح جوجليها، الام ديالو والاب ديالو جزائري. واه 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 واه، شوف يا بو. ولعب في اسبانيا، خير المغرب. احنا ما زعفناش، هذه كره. على الكره تجمع الشعب، بصح كاين ناس واعرين في وسط الشعب وهما على بالك شكون، ابن صهيون. يرحم بابك يا ولد بلادي، يرحم بابك. راني نقول لهم باللي هاد الصوالح تاع بن صهيون لما طبع المروك، اسمع اسمع، لما طبع المروك ما عادش دي ولا كاس داتاي.